وين هما اللي عاملين ريجيم ويلوجوا على حاجة بنينه وتشبع وما يحبوش البتنجان ولازمهم ياكلوه؟ جربوه بالطريقة هذه باش تشيخوا عليه. ناخذوا كعبتين بتنجان، نقصوهم des rondelles كيما تشوفوا، مش كبار برشا، نرصفوهم بالطبق. ناخذوا زاده كعبتين طماطم، راس بصل نقصوهم زاده شرائح، وسنينات ثوم، وندهنوهم بزيت زيتونه ونعملوا رشه ملح وندخلوهم لل four يشعل من فوق ومن اللوطه حتى يطيبوا. لهنا ناخذوا معدنوس، ملح، فلفل اكحل، شوية زيت زيتونه وعصره قارص، وكالثوم اللي تشويه حطيته مع الخلطة هذه، وشوية هروس. خلط كل شيء. هنا زدت قرين فلفل في نص الطياب باش ما يتحرقش. قصيتك البتنجان، البصل، القرين فلفل، الطماطم، حطيتك الخلطة وخلطت كل شيء. البنة والريحة ما نحكي لكمش. وزدت معاها شوية سكالوب فوحته، شوية قارص وزيت زيتونة وملح وشوية فاح دجاج. بنة فيها الصحين بالدنيا وبرا. تنجموا تاكلوها مع توست ولا بالفرشيطة. صحة.